Aujourd'hui, on va commencer la première séance du module réalisation des opérations de rectification qui est concernée aux filières mécanicien général polyvalent et fabrication mécanique. La première des choses, on va commencer par la définition. La rectification est un procédé d'usinage sur machine-outil qui consiste à enlever la matière sous forme de petits copeaux au moyen d'un outil particulier appelé meule. معناها la rectification هي واحد الطريقة ديال l'usinage فوق ماشين اوتي بحال لي ماشين اوتي اللي تنعرفو تور فريزوز. دونك هاد لا ماشين اللي تدير لا ريكتيفيكاسيون الاسم ديالها هو لا ريكتيفيوز، يعني جاي من لوبيراسيون. الهدف من هاد البروسيدي هو enlever la matière، يعني تنقلع المادة اوكي سو فورم، يعني على شكل كوبو صغار اوكي عن طريق واحد لوتي اللي تنسميه لا مول. دونك الهدف من هاد لا rectification on fait appel à ce procédé pour des raisons de précision qui tient à la fois aux dimensions, au état de surface et aux conditions de dureté. يعني الهدف من هاد procédé هو انني تنحصل على لا بريسيزيون، يعني الدقه في لي ديمونسيون ديالي، وهنا تنهضروا على انترفال دو توليرونس اللي تيكون قليل بزاف. كذلك ليطا دو سيرفاس، يعني ار ا تتكون عندي ناقصه، يعني الحروشيه ديال لا بياس ديالي تتكون ناقصه بزاف. كذلك لا دورتي هي ان لا بياس تتولي عندها واحد الصلابه اكثر من اللي كانت قبل. Deuxième chapitre, principale forme réalisée en rectification. يعني اشنو هما لي فورم اللي نقدر ندير لهم لا ريكتيفيكاسيون. كاين اول حاجه هو سيلندر اكستيريور، يعني واحد الوجه الخارجي ديال واحد الاسطوانه. كذلك كون اكستيريور، الا كان عندي ان كون اللي عندي هنا بالاحمر اكستيريور. كاين سيرفاس دو ريفولوسيون بروفيلي، هنا تنهضروا على لي سيرفاس اللي سيلندريك ولكن عندهم شكل غير محدد. مثلا هنا في لابيس عندنا كون، عندي غورج، كاين عندي ان ايبولمون، ما يمكنش نسمي الشكل ديال لابيس بشكل واحد. كذلك نقدر ندير لا ريكتيفيكاسيون ديال واحد لاليزاج، ان ايبولمون اوكي. نقدر ندير لا ريكتيفيكاسيون ديال ان ايبولمون. هنا ان ايبولمون عندي واحد لا سيلندر صغيره ابخي تحولات ليا واحد لا سيرفاس بلان، او لا جوج ديال لي سيرفاس بلان سون لي اونتر سيرفاس بلان. دونك عندي واحد السطح بلان واستوائي، اولا عندي سيرفاس بلان بروفيلي بحال الشكل اللي عندي تما هنايا، دا كل شكل غير محدد علاش نسميو كلمه بروفيل. كذلك حتى لافيطاج ديال لي زوتي نقدر نديرو في لا ريكتيفيوز. دونك مود داكسيون de l'outil meule, ça veut dire كيفاش تخدم هاد لا مول ديالي. La rectification d'une surface s'opère comme suite، يعني لا مول ديالي كيفاش تخدم. La meule est constituée d'un multiple de grains abrasifs G liés ensemble par un matériau dit agglomérant A amené d'un mouvement de rotation et placé en contact avec la pièce à usiner. لا مول تتكون من بزاف ديال الحبيبات ديال لي زابغازيف. هاد الحبيبات ديال لي زابغازيف هما اللي عندكم هنا في هاد الشكل، هما بحال شكل بحال شكل الحجيرات اللي تيكونوا في الخاتم. دونك تيكونوا بغيون و تيكونوا قاسحين. دونك lié l'ensemble par un matériau dit agglomérant. هاد الحبيبات رابطهم واحد الماده اللي تنسميوها لاغلوميرون، هي اللي عندكم بالبيض. amené d'un mouvement de rotation et placé en contact avec la pièce à usiner. Ça veut dire quoi?
ça veut dire ان هاد لي زابغازيف هما اللي تيديروا ليا لوزيناج. كيف عندكم الشكل عندكم هاد الحبيبات خارجين، يعني ملي تدير لا روتاسيون هاد الحبيبات تيبداو يحيدوا لي يقلعوا لي هذيك الماده، دونك انليفي لا ماتيير. دونك وهاد الحبيبات سون لي يعني رابطهم واحد الماده اللي تنسميوها حنا لاغلوميرون. Ces petits grains enlèvent la matière sous forme de minuscules copeaux. يعني هاد الحبيبات يقلعوا عليا الماده على شكل كوبو صغارين بزاف. Principaux travaux de rectification. شنو هما les travaux او les opérations اللي خدنا نديرو لا rectification. Donc rectification cylindrique extérieure. Donc الاسم ديالها جاي من الشكل ديال لا بيس ديالي اللي غادي ندير. دونك ريكتيفيكاسيون ديال واحد لا سيلندر اكستيريور، يعني السطح الخارجي ديال واحد لا بيس ديالي بحال هي هنايا. دونك عندي لا موفمون ديال لا موفمون دو كوب عندي في لا مول، يعني عندي لا روتاسيون ديال لا مول، كذلك عندي لا روتاسيون ديال لا بيس ديالي، وكذلك لا موفمون دافونس. سافي دير ان لا بيس تمشي وتجي باش ما تبقاش غير ليزيناج في واحد لا زون محدده. كذلك rectification conique extérieure. تنقولوا conique extérieure صافي غادي نستعمل غادي تكون لا بيس ديالي على شكل واحد كون، وغندير لا rectification ديال لا سيرفاس اكستيريور ديالها. rectification de forme extérieure. دونك عندي واحد لا فورم لي extérieure. دونك عندي واحد لا rectification de forme extérieure صافي عندي واحد الشكل extérieur ما محددش. دونك بحال هنايا ما يمكنش نحدد، حيت عندي دي سيلندر وعندي ان كون وعندي ان سيلندر، ما يمكنش نسمي لا بيس سيلندريك او بيان كونيك. rectification en prolongé épaulement. Ça veut dire عندي rectification ديال واحد ليبول. rectification extérieure sans centre ou bien sans centreless. دونك عنده جوج سميات، اما سون سونتر او بيان سونترليس. يعني الريكتيفيكاسيون الوحيده اللي تيكون فيها جوج ديال لي مول، وحده تدير لو كونترول والاخرى تدير ليزيناج ولا بيس تكون بيناتهم. rectification plane par meule tangentielle. ça veut dire لا مول تتخدم بالشكل الخارجي ديالها بحال اللي عندكم هنا في الديسان. rectification cylindrique intérieur. ça veut dire عندي la rectification ديال l'alisage الداخل، اوكي، اللي عندكم en rouge. rectification conique intérieur. ça veut dire غادي ندير la rectification ديال واحد لو كون intérieur، c'est pas extérieur. donc rectification de forme intérieure عندي واحد الشكل غير محدد بحال هنايا عندي سيرفاس بلا وعندي كون وعندي ان ايبولمون، ما يمكنش نقول لا ريكتيفيكاسيون ديال واحد الشكل. rectification d'un centre. دونك بحال السونتراج، مثلا بغي ندير السونتراج ديال لا بياس ديالي، دونك حتى داك لو ترو اللي تيصيبو لي السونتراج ندير لا ريكتيفيكاسيون. rectification intérieure sans centre، يعني لا بياس لو سونتر ديال لا بياس ديالي اللي ديكالي، نقدر ندير له كذلك لا rectification. rectification plane par meule de face. ça veut dire لا مول ما غتخدمش بالطونجونسيه ديالها، ولكن غتخدم بلا فاس ديالي يعني بالوجه ديالها. rectification ديال longue، ça veut dire حتى الزاويه نقدر ندير ليها لا rectification ديالها. واخر حاجه كذلك لافيتاج ديال لي زوتي، يعني لا مول او بيان لا ريكتيفيكوز تقدر دير ليا لافيتاج ديال لي زوتي. rectification plane par plateau rotatif avec segment d'abrasif de forme intérieure. ça veut dire quoi؟ ça veut dire انني غنستعمل واحد لو بلاطو اللي تيدور وتنفيكسي فيه لي بياس ديالي، اوكي، وسندير لا ريكتيفيكاسيون بار مول وحده.